سمعان، سمعان يا خيي، سمعان وينك؟ رد. شو بدك بسمعان يا اختي؟ قويكي خالتي. قويكي بالعافية يا غالي. بدي سمعان. شو بدك فيه؟ محتاجته بشغلي. شغلة شو من غير شر؟ محتاجته، بدي شاوره مشان فياض. سمعان مش هون. قالك بطول شي؟ عهوا المزبلي، إن الله رزقه بمزبلي دسمي بجوز ها يبات هنيك، وإن طلع في هالشي بيطولش بإذن الله. طيب ليكي بس يرجع قولي لي مر لعندي، أنا بدي روح لعند جميل، بدي شاوره بهالشغلة. الله لا يردك. بدها فيك، قال بدها تشاورك بشغلي. حاضر حاضر يا ما حاضر، هسه باكل لي لقمة وبروح، بخاف تحمض المجدرة. مجدرة؟ أي مجدرة هذه ولك يا ولد؟ أنا ما طبختش اليوم، أصلا ما فيش عندي عدس يا حسرة. يا فيش عندك علم أنه والله رزقني بطنجرة المجدرة اليوم؟ لا ما جبت لي سيرة هالطنجرة. لقيتها بالبرية مش متقورة بعد، هسه بتعشى أنا وياكي. شو عم تعمل طنجرة المجدرة بالبرية؟ شو الضباع طابخينها ياما؟ إلا ما يكون إلها أصحاب. يلا منيح اللي جبته. ياما ذقت منها ملعقة، يا الله شو طيبة ياكي ياكي. يلا يا أمي صحتي، بتروحش خسارة، اللي حطها كسب حسنتك وحسنتي.